ماذا يريد نتنياهو بالضبط؟ تحياتي لكم ولمشاهديكم ولأحرار سوريا ولضيفكم الكبير الأخ ياسر. أهلا بك. الحقيقة عندما نتكلم عن نتنياهو أو عن الكيان الصهيوني اليوم نتكلم عن كيان عنصري يقوده إنسان متعجرف متهور يشعر بنسوة النصر الغير حقيقي أو الكاذب، متجاوزا القوانين الدولية والأعراف الدولية، ومتجاوزا هيئة الأمم المتحدة، ومتجاوزا القرارات الدولية فيما يخص نعم. السلام في منطقتنا. في الحقيقة يحاول أن يظهر نفسه بمظهر الإنسان الوحيد الذي يستطيع أن يأمر ويتحكم في منطقة ما يسمى بالشرق الأوسط الكبير اليوم، الذي يحاول إنشاءه أو نعم. تصميمه على شاكلته. في الحقيقة هذا الإنسان يحاول أن يجر المنطقة ويجر سوريا إلى حرب خاطفة يستطيع أن يحقق أهدافه أو إخضاع جنوب دمشق للسيطرة الإسرائيلية، يعني وهذا حلم. لا يريد نتنياهو التوقيع على اتفاق أمني؟ في الحقيقة لا يريد ولا في الحقيقة في السابق كان لديه اتفاق أمني مع النظام بشار الهارب أو بشار الفار. هذا النظام أمن لإسرائيل المنطقة وأمن حدوده الشمالية طيلة 40 أو 50 عاما، ولكن الآن يشعر بالخوف لأن الكيان الصهيوني في الحقيقة من وجهة النظر العسكرية، ويمكن أن أخالف كافة المحللين العسكريين في هذه النقطة، أن الكيان الصهيوني غير قادر على تنفيذ عمل عسكري واحد على أرضه، وإنما يحاول أن يقوم بحروب خاطفة وسريعة مستبقا الحروب الحقيقية بفرض الاستسلام على المناطق المجاورة، بحيث يعتبر أن حدوده أين يصل بندقيته أو أين تصل سلاحه، وبالتالي يعتبر كل الدول المجاورة له حتى باكستان ويمكن اعتبار حتى الهند في بعض الأحيان وتركيا أنها تهدد أمنه. لذلك يريد من وجهة نظر أن يحافظ على أمن إسرائيل بدعوى أن هذه المنطقة تحوي أو تضم بقايا داعش، وهنا نرى أن هذا تزامن هذا الوضع اليوم مع ملاحقة والهجوم على أعضاء داعش أو على التنظيم داعش في بادية دمشق أو في بادية حمص وتدمر. نعم. فهنا هذا التزامن يحاول أن يقول لأمريكا أو للرئيس الأمريكي أنا متعاون معكم في محاربة داعش، لذلك أنا أحاول أن أنظف جنوب دمشق أو الجنوب السوري من داعش، من حزب الله، من التواجد الإيراني، من التنظيمات الإرهابية. وهذا ادعاء كاذب في الحقيقة. نعم. إنه لا يدع القوات السورية أو الجيش السوري للسيطرة على هذه المنطقة لتنظيف ما إذا كان هناك بقايا من داعش أو من حزب الله أو من بقايا إيران. نعم. ولكنه نقول أن نتنياهو بالضبط يشعر بنشوة النصر، ولكنه بنفس الوقت يشعر بالخوف من وجود سوريا موحدة قوية. وهنا نقول أن سوريا ليست نتنياهو، سوريا بقيادتها تحاول أن تحافظ على الوعود والاتفاقيات الدولية التي تم إبرامها منذ عام 1974. طيب سيادة العميد، نتنياهو يعني ينتهج سياسة، ربما سياسة ينظر إليها البعض كما يقول الأستاذ ياسر بالسياسة الغبية، يجابه دول المنطقة، لا يبه لتوجيه أمريكي أو لقرار أمريكي، وهذا ما شهدناه خلال الفترات الماضية، حتى أنه تجرأ على قصف العاصمة القطرية الدوحة. هذه السياسات من قبل نتنياهو كيف يمكن وضع حد لها وبإيجاز؟ في الحقيقة نتنياهو يشعر بغطرسة وعنجهية كبيرة جدا اتجاه ليس فقط سوريا وإنما اتجاه دول الجوار جميعا. كيف نضع حدا لهذا المجرم؟ في الحقيقة أولا علينا اللجوء إلى قوانين والأعراف الدولية وإلى مجلس الأمن وهيئة الأمم المتحدة وإلى الدول العظمى. ثانيا لا بد لنا من وجود دفاع أو محور إقليمي أو تحالف إقليمي للوقوف في وجه غلطاسة نتنياهو. هذا إنسان متعجرف بعيد عن الإنسانية، لا يفهم إلا بالقتل والضرب. وثالثا علينا بتقوية
البيت الداخلي لدينا في سوريا. علينا تقوية هذا البيت وأن نكون يدا واحدة. لذلك أرجو هنا أن نلتف حول القيادة، وأن تكون القيادة واعية لما يجري، وأن لا تتوهم بالوعود الخارجية، بل عليها أن تكسب القوة من إرادة الشعب، من وثوقية الشعب، من إرادة الشعب الداعمة لهذه الحكومة وإرادتها. لذلك عندما نكون شعبا واحد وحكومة مؤيدة لهذا الشعب وشعب مؤيد لهذه الحكومة، نستطيع أن نبني جيشا قويا قادرا على حماية حدودنا. وبالتالي لا يستطيع نتنياهو ولا غيره ولا نجد ولا نطلب الحماية من الدول الأخرى ولا من التحالفات ولا من الأمم المتحدة. في الحقيقة نحن في عالم اليوم لا يحترم إلا القوي، فعلينا أن نبني قوتنا، وقوتنا تنبع من إرادة شعبنا. لذلك علينا وضع الإنسان المناسب في المكان المناسب، علينا بناء الإنسان بالشكل الصحيح، الإنسان المحب لوطنه والمضحي من أجل وطنه لا من أجل فلان أو فلان. لذلك عندما نبني هذا الإنسان نستطيع أن نقول أننا أحرار، ولا تستطيع أي قوة في العالم أن تجابهنا. هذه قوة سوريا، هذه قوة الشعب السوري. نحن أبناء شعب، نحن أبناء التاريخ، نحن أبناء المنطقة، نحن ولدنا فيها، هذه أسس لنا أجدادنا فيها، لا نستطيع أن نتخلى فيها. نحن ليس كيان زائل كالكيان الصهيوني، هذا كيان سرطاني أتى إلى المنطقة بحجة الاستيطان، وأنه يعرف نفسه أنه زائل. لذلك يحاول أن يهرب هنا وهناك، مصدرا مشاكله الداخلية ومشاكله مع الجوار إلى نقاط مجهولة، لا يعرف أين يتجه هذا نتنياهو المتهور. نعم، شكرا لك السيد العميد عبد الناصر فرزات، المحلل العسكري، ضيفي من برلين.